السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب. بس بالخطوات ال mass probe تحت تطبيق الأوتوكاد، مثلا هسه عندنا هذا شكل غير منتظم، مثلا أي شكل. هو ال mass probe شنو يعني الفائدة منه؟ طلع ال moment inertia، هواي شغلات يعني بالكتلة الدورانية. المهم في فوائد هواي، ال mass probe يفيد بالميكانيك الهندسي اذا تذكرون. هسه احنا مثل هذا عندنا الشكل هذا، مثلا اذا اريد احدده، هو مفسخ على قولتهم، اجي اسوي له join، احدد الشكل كله واروح لقائمة ال modify، اختار الامر join. هسه صار عندي شكل واحد، بس شكل واحد هذا لازم اسوي له region. اجي قائمة ال command bar واختار واكتب REGION اللي هي region، تطلع لك وانطي enter. هسه شو يقول لي؟ select object، يعني حدد الشكل. انطي هذا، حددت الشكل وانطي enter. هسه اجي هم قائمة ال command bar واكتب mass probe اللي هو الامر مالتي، mass probe، انطيه enter. هسه يقول لي حدد الشكل، ايضا هم انطيه حدد الشكل وانطيه enter. هسه عندي هذا هو ال mass probe، الفوائد مالته ال area، ال bounding box، centroid، ال moment of inertia. المهم بيه هواي يعني فوائد. يقول لي اذا تريد تستمر بالحفظ اضغط enter، انطيه enter. هسه هنا يقول لي write unized file، تريد تحفظه او لا؟ طي yes مثلا. هسه تقول لي وين تحفظه؟ مثلا على ال desktop، وهو راح طبعا يصير بامتداد MPR. نعطيه save. انا عندي موجود حافظ مسبقا هذا الملف. هسه صار وين عندي؟ بهال هذا هو. اذا تريد تضغط عليه تطلع عندي المعلومات بالكامل. هذا كل ما هنالك بال انا هنا ما منزل ال PDF مالته. كل ما هنالك بال mass probe، هاي الخطوات مالته بكل سهولة.